बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। شوف يا اخوان كيف دحين عندنا هذا مدينة بهاوللور اليوم كيف زي دخان. شوف هذا برد مرة برد، زي هذا الضباب، هذا ضباب مرة ما يشوف، زي 20 متر قدام ما يشوف الشجار. شوف كيف ما تقدر تسوق سيارة ولا أي حاجة. عندنا مرة هذا شارع جنب بيتنا ودرجة حرارة زي 10 9 دحين الساعة 7. شوف ما يشوف الساعة 7 الشمس طلع ولسه مرة ما أشوف شارع كيف زي دخان. ما في مطر، هذا بس في جوا جو زي موية. دحين هنا زي كده زي موية. هذا شجر، هذا فوق حق الهاتف برضه ما يشوف من فوق راس حقه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.